بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم على كل اللي بيشوفونا، يا رب تكونوا بخير وفي أحسن صحة وفي أحسن حال بإذن الله. معانا النهاردة وصفة طبيعية جدا ومهمة جدا لعلاج الكحة بشكل نهائي، والنتيجة بإذن الله هنحصل عليها في خلال أيام قليلة، وإن شاء الله مع الاستعمال الأول للوصفة ديت هتلاحظوا بإذن الله وبفضل الله تحسن ملحوظ جدا. ووصفة النهاردة زي ما عودتكم مكونة من مواد طبيعية، ومعظم الوصفات بكون مجرباها أو أشخاص بثق فيهم جدا بيكونوا مجربينها وجابت معاهم نتيجة 100%. وصفة النهاردة مهمة جدا لعلاج الكحة، وكلها مواد طبيعية متوفرة عند أي عطار أو أي عشاب. يلا نبتدي مع بعض الطريقة، بس ليا طلب عندكم، يا ريت تشتركوا في القناة وتدوسوا على زر الاشتراك الأحمر اللي موجود تحت الفيديو، ويا ريت لايك للفيديو عشان يوصل لأكبر عدد من المتابعين ويتشاركوا معايا في الأجر والثواب. يلا نشوف مع بعض الطريقة. هنبتدي أول حاجة بالمقادير. عندنا معلقتين زنجبيل مطحون، ومعلقتين زيت سمسم، ومعلقتين زيت زيتون، ومعلقتين طحينة سائلة، ومعلقة واحدة من الحبة السوداء اللي هي حبة البركة. يلا نشوف مع بعض الطريقة. هنبدأ بسم الله. ناخد معلقتين الزنجبيل المطحون، والزنجبيل ممتاز جدا لعلاج الكحة، وممتاز جدا للقولون، وكمان بيعالج الجهاز الهضمي، يعني فوائد لا حصر لها للزنجبيل. بعد كده هنحط معلقتين من الطحينة السائلة. الطحينة كمان مش بس مهمة للجهاز التنفسي بتطرد البلغم، لكن مهمة كمان برضو لأجزاء الجسم المختلفة للكبد والكلى. هناخد معلقتين صغيرين. يعني حوالي 5 مكونات من الوصفة ديت، وكل مكون له دور مهم في علاج الجهاز التنفسي وعلاج التهاب القصبة الهوائية. وبعد كده هنحط معلقتين من زيت الزيتون، وبعد كده معلقتين من زيت السمسم، وهنقلبهم مع بعض بالشكل ده. وبعد كده آخر مكون عندنا هو الحبة السوداء أو حبة البركة. والحبة السوداء لها فوائد لجميع أجزاء الجسم، وصلنا الرسول صلى الله عليه وسلم باستعمالها. فالحبة السوداء شفاء من كل داء إلا السام. هناخد معلقة صغيرة من الحبة السوداء ونقلبهم مع بعض بالشكل ده. ودوت شكل الخليط اللي هنعالج بيه بإذن الله الكحة نهائيا، وأعراضها طبعا من بلغم واحتقان في الزور. ده شكل الخليط بتاعنا. بالنسبة للوصفة ديت هناخد منها معلقة صغيرة على الريق ومعلقة قبل النوم. يبقى نستعمل وصفة النهاردة مرتين في اليوم، مرة على الريق قبل الأكل ومرة قبل النوم، وبإذن الله هتلاقوا تحسن ملحوظ من أول استعمال. بالاستمرار عليها تقريبا لمدة أسبوع هتروح الكحة نهائيا، ونتخلص من أعراض الكحة نهائيا في خلال أسبوع أقصى حاجة. وطبعا في أشخاص هيخفوا عليها في خلال 3 أيام حسب استجابة كل جسم وحسب مناعة كل جسم، والله هو الشافي دائما. بس كده حبايب قلبي، دي كانت نهاية فيديو النهاردة. أرجو أن الوصفة تكون أعجبتكم، وأرجو أن أنا أكون أفدتكم. أشوف وشكم بخير الفيديو الجاي. لا إله إلا الله محمد رسول الله.